toutes les lois qui sont passées, on a pu intégrer la parité. À part la loi sur les passeports et à part la loi sur la traite des personnes. Et croyez-moi, le discours, je ne dis pas que l'on a changé, comme ça que ce soit clair, mais vous rappelez que nous, on a passé 3 ans à justifier notre islam. ولينا نقول والله حتى انا مسلم خاطر كنا كفار توا ما عادش تقول لك كفار ولو هما يقولوا احنا حداثيين. Donc c'est nous qui avons gagné, on n'est pas conscient. Ils sont venus reprendre notre discours tellement ils se sont rendus compte que les Tunisiens c'est nous. Deuxième chose, بربي فما على الانشقاق فما حاجه قاعدين يروجوا فيها ودي غالطه. عركه يسار يمين، عركه يسار تجمع، راهي ماهيش عركه تجمع ويسار. رانا نحن في المجموعه اللي تسمى سموها اللي تحبوا كنا تجمعين سابقا، يساريين سابقا، النقابيين سابقا، انديبوندون سابقا في مشروع بورقيبي واضح. نحن لما رانا واضحين نحن جينا اللي كان من اصله بورقيبي واللي من اصله كان ينقض في بورقيبه واللي كذا فهمنا حاجه هذيك هي الصحيح. الثانيه الصحيحه فما حاجات ما تعملتش قبل على خاطر العالم كامل ما كانش في المسار الديمقراطي. نحن عندنا اليوم فرصه المشروع البورقيبي الديمقراطي هذا مشروع ندائيين وراهي العركه راهي على الديمقراطيه وعلى الحداثه وعلى انه ما نحبوش نعملوا عرس مع النهضه مدى الحياه. هذه عرس من النهضه مدى الحياه ما فماش كي تهزوا الشعب يلزموا نحكموا جميع اوني اوبليجي اما جامي باش نحطوا مستقبل ولادنا معناها من توا نربطوه مع اي حزب سياسي نحبوا نكونوا رولانيين وان شاء الله الانتخابات الجايه نوصلوا على اغلبيه اريحيه نوليو احنا نحكموا في السلطه.